السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نبداو سلسلة جديدة اللي هي سلسلة الأمراض. بالنسبة للناس اللي متبعين معايا سلسلة تعليم مساعد صيدلي راه غادي نكملها إن شاء الله. هذه السلسلة هذه غادي نتكلم فيها على مجموعة ديال الأمراض، ومن خلالها غادي نحاول نوجه نصائح لعامة الناس. يعني هذه السلسلة موجهة لعامة الناس، فأما الناس اللي متبعين تعليم مساعد صيدلي غادي نكمل هذيك السلسلة بوحدها. المرض اللي غنتكلموا عليه في هذه الحلقة هو السعال. اشنو هو السعال، انواع ديالو وكيفية التعامل معه. السعال هو واحد الرد فعل طبيعي في جسم الانسان. هذا الرد فعل طبيعي كيجي لما كيدخل شي جسم غريب المسالك التنفسية ديال جسم الانسان. ملي كيدخل لهم شي جسم غريب، مثلا فيروس او لا بكتيريا او لا غبره او لا رطوبه او لا اي جسم غريب، وصل للمسالك التنفسيه ديال البدن ديال الانسان او لا جسم الانسان، فكرد فعل طبيعي كيوقع السعال. من خلال هذا السعال هذا سبحان الله خلقنا به الله، باش الجسم ديال الانسان كيحاول يتخلص من داك الجسم الغريب اللي دخل ليه المسالك الهوائيه من خلال السعال. فلما كيطغى هذا الجسم على المسالك التنفسيه ديال جسم الانسان، وما كيستطيعش الانسان انه يتخلص منه عن طريق السعال، فكيلجأ للادويه اللي كتساعدو على اخراجه. شنو هما انواع ديال السعال؟ كاين السعال النخامي، او لا اللي كنقول نسميوه حنا الكحبه عامره، اللي هو اللي كيتسمى لاتو غراس او لاتو برودكتيف. يعني السعال انتاجي اللي كينتج لنا، يعني بحال كتسمى بالدارجه اعزكم الله التنخيمه او لا التخمه او لا البلغم باللغه العربيه. يعني الانسان كيسعل وكيخرج معاه افرازات مع السعال. يعني ملي كيسعل كيخرج معاه ولا كيكحب كيخرج معاه شي حاجه وكيدفلها. هذا كيتسمى السعال النخامي او لا تو غراس. وكاين السعال الجاف او لا السعال التهيجي اللي كيتسمى لاتو نو برودكتيف او لاتو سيش. يعني هاد السعال ما كينتجش، كيكون خاوي او لا شاحت. السعال يعني كيكون صعوبه الانسان ملي كيكون تيسعل كيلقى واحد الصعوبه، كاين اللي كيبقى يسعل حتى يتخنق. هذا كيتسمى السعال الجاف. وكاين السعال الديكي اللي كيجي اغلبيه في الاطفال الصغار. تيكون يعني كيكون مصاحب ليه، كيكون السعال حاد ومصاحب ليه واحد الصوت كيجي اغلبيه الاطفال الصغار، كيتسمى السعال الديكي. وكاين السعال الحاد اللي كيتسمى لاتو يوغي او لا. كاين عاوتاني السعال المزمن، يعني تيجيو الناس اللي عندهم امراض مزمنه، حساسيه ولا هكا، تتسمى لاتو كرونيك. بالنسبه ملي كتفوت مثلا 3 سيمانات 3 اسابيع على مرض الانسان بالسعال، فكيتسمى السعال مزمن او لا السعال حاد. هنا تيكون الانسان كيدخل في امراض مزمنه. فكيفاش كنتخلصوا من السعال النخامي؟ هو يعني ملي تيكون عندك اقل من اسبوع كتحاول تاخذ بعض الادويه اللي كتساعدك على اخراج او تنظيف الصدر من هاد البكتيريا او الجسم الغريب اللي دخل لك الجسم ديالك. فتقدر تاخذ بعض الادويه، مثلا السيروات اللي كيعاونوك باش انك تخرج هاد الجسم الغريب او التي يسهلوا لك المسالك التنفسيه كعلاج اولي. هو يعني نورمالمون الانسان الا مرض راه خصو يمشي يشوف الطبيب. يعني الا جاتو السعله هكا خصو يشوف الطبيب، ولكن الا كانت شي سعله اللي هي خفيفه، يعني ما فايتاش اسبوع، وكان الانسان ما كيعانيش من مرض مزمن او لا ما كانتش المراه حامل او لا مرضع، فيمكن له الانسان يلجا لبعض الادويه اللي هي منظفه للصدر او لا مهدئه لهذا السعال. بحال مثلا الا كان عنده الانسان السعال النخامي او لا الكحبه عامره، كانت عنده الكحبه عامره يعني كيخرج افرازات، يقدر ياخذ بعض السيروات بحال مثلا
هاد موكسول هذا كيخدم السعلة عامرة، يعني كان الصدر عامر. كاين هاد بيكتريل حتى هو، كاين ميكوسيل، كاين هاد برونكاتيول. هاد السيروات فيهم الأطفال، فيهم ديال الأطفال وفيهم ديال الكبار. بالنسبة للأطفال يعني أكثر من سنتين، قل من سنتين هذاك تيتسمى رضيع، هذاك عنده هذاك خاصو يشوف طبيب، فهمتيني؟ بلا ما تحاول تقدر تعطيه مثلا كاينين قويلبات اللي كيخدموا لهذاك الرضيع، بحال مثلا هاد كوكريسيدال اللي فيها ديال اقل من سنتين، بحال هاد سيبوسيدال. هادي كاينه فيها اللي كتكون ديال الرضيع، هادي ديال الطفل. كاينين ديال الرضيع اللي كتكون حتى هي صفراء. هادو يعني كعلاجات اوليه باش ما كيعاودش ما يتفاقمش هاد المرض هذا وكيكبر وتتكونوا لينا امراض اخرى. هنا كنحاولوا نخفوا ونحدوا من الحده ديال المرض بهاد القويلبات. ريتما نديو الطفل او الرضيع نديوه للطبيب الا كانت الحاله ديالو كتستدعي ذلك. كاين هاد اوموكسول، هذا بالنسبه للكبار وحتى الاطفال. يعني ملي كنقولوا الاطفال اكثر من سنتين، اقل من سنتين كيتسمى رضيع. بحال هاد بروكلار، بحال هاد ميدي برونك، هاد ريناتيول، هاد فلويبغون، برونكوليفر، برونكوشيست، اكزابنومين. هادو هاد السيروات هادو كاملين تيخدموا للسعال النخامي، يعني لا تو غراس. بالنسبه للسعال الجاف كاينين سيروات اخرين اللي تيخدموا للسعال الجاف، يعني كيخفوا شويه من الحده ديال السعال. ريتما الى الانسان تطور ليه المرض خاصو يشوف الطبيب باش كيوصف ليه ادويه اخرى اللي كتعالجو من هاد السعال. كاين هذا دريل، كاين فيه دريل توسيش اللي كيخدم السعله خاويه، يعني الكحبه خاويه. هذا كيخدم الكحبه عامره لا تو غراس. هذا كينتمي لهاد السيروات هادو. كاينين هاد السيروات هادو بحال هاد توسيفان، هذا السعله خاويه، الكحبه خاويه. يعني كانت الانسان عنده كحبه، عنده صعوبه في الاخراج ديال هاد الكحبه، كيقدر ياخذ هاد تيسيفان او لا هاد اكانديس. هاد اوكاليبتين اللي فيه الكوديين، يعني الناس اللي عندهم مشكل مع الكوديين يستحسن يتفاداو هاد الادويه اللي كتحتوي على الكوديين. بحال هاد تيغبون، هذا كاين بارفوا يقدروا ياخدوه الناس اللي مرضين بالسعال الجاف. طوبليكسيل هذا راه هو مضاد للهستامين، وايضا كيصلح للسعله جافه. كاين هاد كوديتيكس فيه ديال الاطفال وفيه ديال الكبار، حتى هو كيحتوي على الكوديين. الناس اللي عندهم مشاكل مع الكوديين يتفاداو بحال هاد الادويه. هادو غير ادويه مهدئه للسعال، يعني كناخدوها كناخدوهاش يعني واحد المده طويله، كناخدوها هي واحد المده قصيره غير كتخفف لينا السعال. الا هذاك السعال زاد كبر او لا ما بغاش يهدى ما بغاش يحبس، هنا كيخصنا طبيب المعالج اللي غادي يوصف لنا بعض الادويه اخرى اللي كتساعدنا على القضاء على هذا المرض هذا. وكاينين ايضا السيروات الاخرين اللي مصنوعين من مواد طبيعيه بحال هاد انغويكس، بحال هاد ابيكسول فيه ديال الاطفال وفيه ديال الكبار. هاد السيروات كاملين فيهم الاطفال وفيهم الكبار. بحال هاد بروسبون هذا كيبدا كياخدوه الرضع وياخدوه الاطفال وياخدوه حتى الكبار، ولكن ما كنصحش ان الرضع ياخدوا اي حاجه دون استشاره الطبيب. كاين هاد دكتور روجي، هذا صالح للاطفال اكثر من الرضع اكثر من سنه، يعني اللي عندهم اكثر من عام، اقل من عام ما ياخدهمش. وصالح حتى للمرضعات والحوامل ولكن باستشاره الطبيب. كاين هاد فيتوراكس هو من مواد طبيعيه، ولكن ملي كيطول هاد السعال يعني وكيكونوا معاه مصاحب معاه السخانه او لا اعراض اخرى وفات اسبوع، هنا كيخصنا نلجؤوا للطبيب اللي باش يعطينا مضادات حيويه او لا ادويه اخرى على حسب المريض وعلى حسب المرض الذي يعاني منه. الحوامل خلاص بلا ما نحاول
ننصحكم الحوامل يعني إلا مرضات المرأة الحامل ما تاخذ حتى شي حاجة دون استشارة الطبيب، حيت كاينين بعض الأدوية اللي غير صالحة. يعني بعض الحالات يقدروا يوصفوها الأطباء الحامل، بعض الحالات لا. بحال مثلا هاد السيرو هذا اللي هو ستودال، هذا هاد السيرو هذا كتلقاه عنده واحد البيبيت اولا واحد المقياس. هو اللي عنده هاد الكودي اللي كتشرب هادي ماشي بالمعلقه، هادي اللي فيها 15 ايميل، اللي تقريبا واحد 11 غرام ديال السكروز. يعني النساء اللي هما كيعانيو من السكر اولا عندهم مشكل مع السكروز ما ياخدوش هاد الدواء يعني عشوائيا، الا باستشارة الطبيب اللي عارف الحالة ديالها. يعني هذا كيتوصف بعض الحالات كيتوصف للحوامل، ولكن ماشي وحده حامله خدات هاد الدواء وغادي تمشي تقولها لوحده اخرى اللي هي حتى هي حامله تقول لها فوالا انا فاش كنت حامله خديتها خرجوا لي الطبيب مزيان، وهذه تمشي حتى هي تاخذه. راه الا كانت هي كتعاني من مشكل ديال السكر ولا من السكروز راه ما يخدمش ليها، يقدر يسبب لها مشاكل. يعني تجنبوا اخذ الادويه خصوصا الحوامل والمرضعات والناس اللي كيعانيوا من امراض مزمنه، تجنبوا اخذ الادويه عشوائيا الا باستشاره الطبيب، خصوصا وحده ما تيكونش فيها اصلا هي ما كتعانيش من مرض السكري، ولكن مع الحمل كيجي هذاك السكر، يعني مرض السكري للحوامل، يعني كيجي للحوامل. لهذا كنعاود نأكد ان الناس اللي هما مرضى بالامراض المزمنه عندهم حساسيه او لا النساء المرضعات او لا الحوامل، هادو خصهم يستشيروا الطبيب، يعني ما يحاولوش يغامروا بصحتهم. انا هنا عطيتكم غير بعض الادويه وبعض السيروات اللي كاينه في الصيدليه. ما كتحاولش الانسان ما يحاولش يمشي وياخذ اي دواء او لا مثلا مريض ويتلاقى مع شي صاحبه ولا شي واحد من العائله ديالو يقول له فوالا راه هاد السيرو هذا خديته جا معايا مزيان، وهذا يقدر يكون هو جا مع صحته وانت صحتك ما يعني ما تقدرش تستحمل الا كنتي مريض بشي مرض. يعني ما تقدرش تستحمل داك النوع من الادويه. بحال كاينين الناس اللي عندهم مشاكل مع السكر، كاين الناس اللي عندهم مشاكل مع الكوديين، كاين اللي عندهم حساسيه من بعض المواد. يعني حاول الانسان يتجنب اخذ الادويه عشوائيا، صيغته المضادات الحيويه. يعني المضاد الحيوي ما تاخدوش الا باستشاره الطبيب لانه كيسبب مشاكل صحيه. واحد المساله بغيت نشير ليها، اللي هي ماشي انا وريتكم يعني هاد الادويه غادي تمشيو تقلبوا على هاد الادويه بالضبط. مثلا تمشي عند الفارماسيان توري هاد السيرو هذا ولا هذا اولا هذا، تقول له اعطيني هاد السيرو بالضبط، كما كيديروا شي وحدين كيجيو عندي للصيدليه كيوريوني شي تصويره لقاها في شي تيك توك ولا. انا كنعطيكم غير فكره على بعض الادويه. فاما يعني الدواء اللي خصك تاخذ اللي هو السيرو اللي غادي تمشي تاخذه من الفارماسيان ولا الصيدليه، غتمشي اذا كان عندك السعال في البدايه ديالو وما كنتيش انسان مريض بمرض مزمن، او لا ما كنتيش مرأة حامل او لا مرضع، هنا يمكن لك وكان السعال يلاه في البدايه ديالو يعني باقي ما كملش السيمانه، يمكن لك تمشي للصيدليه وتاخذ شي سيرو اللي كيوافق السعال اللي عندك سواء نخامي او لا سعال جاف، كتاخذو غير كمساعد. فاما الا طول فيك هاد السعال او لا عطاك اعراض اخرى اللي هي السخانه او لا اعراض مصاحبه لهاد السعال، هنا كيخصك تلجأ للطبيب، هو اللي كيعرف واش غيوصف لك مضاد حيوي او لا يعطيك كورتيكويد او لا على حسب الحاله ديالك. الناس اللي كيطول فيهم السعال وكتولي عندهم السخانه وهذه تجنبوا اخذ المضادات الحيويه، سيرتو الناس اللي عندهم مشاكل هضميه، حيت كاينين الناس اللي عندهم مشاكل في الهضم وكيمشي للصيدليه وكياخذ مضاد حيوي، يعني كياخذ شي حاجه تيقول له عطيني شي حاجه د الميكروب ولا شي حاجه بحال هكا، هو ما عارفش بان هذاك المضاد الحيوي راه كيسبب ليه مشكل في الامعاء، يقدر يسبب ليه يعني اسهال حاد، يقدر شي مشكل اللي يسببوا ليه في الامعاء ديالو. لهذا تجنبوا اخذ الادويه عشوائيا. وايضا الا جيتي للصيدليه وبغيتي تاخذ الدواء ماشي تجي تقول له عندي الكحبه صافي تحبس، هو ملي كيطرح عليك اسئله راه ما كيطرحهاش عليك غير هكاك، ملي تيقول لك واش كتخرج شي حاجه، واش الكحبه عامره، واش الكحبه خاويه،
هو راه كيطرح باش يعرف النوع ديال الكحبة اللي عندك أولا النوع ديال السُّعلة اللي عندك، باش يعرف يا إما يعطيك السيرو اللي خاص بالسُّعال النخامية أولا اللي خاص بالسُّعال الجاف. وبالنسبة للناس اللي كطوّل فيهم وكيمشيو لعند عند الطبيب، تكون عنده السخانة أولا شي حاجة بحال هاكا وكيمشي عند الطبيب، فهنا خصو يقول للطبيب إلا كان كياخد شي دوا يقول له راه كناخد الدوا الفلاني، كان كيعاني من شي مرض آخر يقول ليه راه كنعاني من هاد المرض، كانت مرأة حامل تقول له راه أنا حامل، كانت مرأة مرضع تقول له راه مرضع. أنا دابا في الصيدلية راه كيجيو عندي النساء كتكون مرأة حامل وكتمشي للسبيطار، وكنعرفوا حنا السبيطارات ديالنا يعني كيكون الطبيب عليه الضغط بزاف، يعني يقدر يكون 100 200 300 واحد اللي كيدوز ليه في النهار، وكينسى ما كيسولهاش واش حامل ولا، وهي ما كتقولوش، فإذا به كيخرج لي دوا اللي ما غير صالح ليها. حتى نكون أنا كنعرفها وكنبّهها تنقول لها فوالا الدوا راه ما خدامش ليك أنتِ كإنسانة حامل، واش الطبيب عارفِك أنِّك أنتِ حاملة؟ تتقول لي لا ما عرفنيش، ما قلتليش، ما سولنيش. يعني هنا كنعاود نأكد يعني اللي كيعاني من شي مرض أولا مرأة حامل أولا مرضع أولا اللي كياخد شي دواء معين، لما يمشي عند الطبيب يقول ليه راني كناخد الدواء الفلاني أولا كنعاني من المرض الفلاني أولا أنا مرضع أولا أنا حامل، باش الطبيب كيعرف أشنو يوصف لك. الناس اللي سبق ليهم خداو شي دوا ودار ليهم حساسية حبوب ولا شي حاجة بحال هكا، يعني سيرتو الناس اللي عندهم مشكل من حساسية من البنسلين، يحاولوا يقولوها للطبيب، يقولوا أنا راه سبق لي خديت واحد الدوا، ها كيفاش داير، إلا كان عندك سميتو يكون حسن، غتقول له هاد الدوا هذا سبب لي حساسية، هو الطبيب غيعرف أن عندك حساسية من ديك المادة، وبالتالي ما يوصفش لك شي دواء اللي كيحتوي على ديك المادة. وبالنسبة للحوامل اللي كيعانيو من السكر ولا من الطونسيون ولا هادي ما يحاولوش ياخدوا أي دواء، ما ياخدوش كاع الدواء، فهمتيني، يستحسن أنهم يشوفوا مع الطبيب ديالهم، هو اللي غيعرف أشنو يعطيهم. إلى هنا انتهت الحلقة ديالنا، وكنتمنى تنال الإعجاب ديالكم، وكنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا شوية، واللي عنده شي مشكل أولا شي تساؤل يحاول يطرحوا لي في التعليق، وغادي نحاول نجاوبوا إن شاء الله بفيديو أولا نجاوبوا في تعليق أيضا. بارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء والأقارب ديالكم لتعم الفائدة، وشكرا، إلى اللقاء.